اليوم انا في شيء عم شوفه بالشام مو ال lifestyle تبع الشام، يعني في هذا ال lifestyle تبعك، هذا هو ال lifestyle اللي تعودت عليه 14 سنة. يا الله كيف يعني بيجونا من برا متعودين عليهم ومبسوطين معهم ومبسوطين على اصوات اللطم، بيتغير ال style، بيتغير لهذا ال style. كيف يعني كيف بدي انبسط انا؟ تعودت عليه انت واسيادك على هاي المحبة، على هاي انه الشوارع حارات القديمة بالشام يطلع منها ويصدر هذا الصوت حتى ولو الساعة 1 في الليل. مبسوط فيها كنت انت. هيك انت قول، لا تقول لي انه ما عجبك هلا style الشام، قول انه كنت مبسوط بالايرانيين اللي كانوا موجودين في شوارعنا، هيك قول. كمل لنشوف. تموين بالاخير بلاقي 4-5 اراجيل بنص الساحة وعالم واقفة وكذا، هي مو هي ساحة الموين انا متعود عليها. طيب مين هدول؟ لما بيقولوا لي ادال بقول لهم okay. هي عليك، حتى لو كانت مزح منك بطلع عن طوري، يعني بطلع بدور على يا زلمة، لك من وين بتطلعوا انتم؟ عجب لما كان الايراني كنت مبسوط، هذا هو style ك كان؟ لك رولو عمي.